تيبدا بنادم يبارطاجي في داك الفيديو، واو هذه السيدة راه توقعات وداك الشيء جابته صحيح وكذا وكذا. وملي داك الشيء تيبقى يتبارطاجا كاينين الناس اللي ما فاهمينش وما عارفينش بان هذا الشيء راه كيدخل في الشرك، وتيبداو يقولوا هذه شوافه صحيحه وكيبداو يصيفطوا ليها في الفلوس. والله الا حشومه، راه بسبب هذا الشيء راه تقدر تدخل النار الدراري، راه بسبب هذا الشيء البنات راه تقدروا تدخلوا النار. راه بزاف ديال الناس كيسحبوا انه راسهم الا صلى ولا شي حاجة صافي راك غادي يدخل الجنة، راه تقدر ما تكون لا تصلي لا حتى حاجة، وتقدر تدخل غير بشي حاجة بسيطة كنتي درتيها وتدخل الجنة ان شاء الله. وكذلك تقدر بشي حاجة بسيطة كتبان لك انت على بالك تبان لك بانها بسيطة، ولكن بسبب تقدر تدخل النار. الاخوان حنا عندنا اباء ما تيقراوش ما قارين ما حتى حاجة، راه الدور ديالنا اننا حنا نفهموا هاد المعلومة ويعرفوا هاد الشيء. وحنا على شهر رمضان دابا، شهر الغفران، خاصنا اننا نزيدوا نتقربوا من الله ماشي اننا نبعدوا عليه. وكما تنقول ديما الله يدير تاول ديال الخير وصافي. المهم كنتمنى انكم تبارطاجيو هاد الفيديو، وما تنساوش الناس اللي بغاو نيتفليكس سبوتيفاي شاهد، او باغي تشحن اي لعبه في التليفون، او باغي تزيد les abonnés في الانستا ولا التيك توك ولا الفيسبوك، او باغي تشري شي compte ديال تيك توك ولا بيس ولا فري فاير ولا اي.